السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شباب بخير، وياكم حسن قاعد حياة كرافت. اليوم راح نسوي فيديو كيف تسوي يعني درج متحرك. يعني صار هنا تصعد فوق، تصعد فوق، مثلا فتحت الباب تصعد فوق، ما اقدر. فطريقة نسوي درج اوتوماتيكي، كل ما عليك انك تدوس ال lever يطلع لك الدرج، تصعد يمين، تدخل المكان وتدخل البيت اللي عندك. فطبعا الشرح يحتاج الى اشياء كلش بسيطة. شوفوا الشرح ونبدأ بالشرح وبسم الله. okay شباب، الشرح يحتاج هي sticky piston و lever و redstone واي بلوكة درج. فاول شي بدكم تضغطوا على زر ال like قبل بداية الفيديو، الا يعني لازم كل فيديو اقول لكم ضغطوا على زر ال like. يعني والله تعب، يعني انا جاي اصور المقاطع يعني بالليل، يعني مو عسبالكم بالصبح، يعني اسويها بالليل، يعني احسن ما اصورها يعني بس على مودكم، لانه ما تجي لي افكار، تجي لي افكار بالليل ما ادري ليش. فيلا نبدأ. اول شي تحط بلوكات وتصعد بلوكات وتصعد بلوكات، مثل تعرف تسوي الدرج هيجي. فنصعد هذه بلوكة ونصعد بلوكة حسب يعني قد الطول. انا هدينا هالقد علشان لا يصير الشرح شوي طويل عليكم. فاول شي تحط الدرج، تحطه على هاي الطريقة. انا اريد هالقد، مثلا هالقد، ايه مش عارف انا هالقد اريد. فتسوي تحط هنا sticky piston بهاي الطريقة موجه هنا، او هنا تحطه، هنا تحطه، تعوف بلوكة وتحطه، وهنا هم تسوي بس وتحط هيك بلوكة وتحط هيك بلوكة هم من مرة ثانية ترجع تسوي الدرج، الدرج ترجع تسوي لحد ما تصعد للنهاية. حتفهمون ليش سويته كله، وكل معاكم تسووا مثلي وحيجي لكم مثله. فيلا سوينا هيك على شكل درج. وشوف يعني تحط sticky piston، تحط sticky piston ثاني فوقه، حط sticky piston هم، sticky piston، sticky piston، sticky piston، sticky piston. هاي صرنا حطينا sticky piston، صار بهاي الطريقة. تساعدكم هذا الشكل، يعني وحدة لهذا، وحدة لهذا، وحدة لهذا، يعني هيك تسوي. هسه بهاي اللحظة تجيب ال lever تحطه هنا. اذا تريد ما يبان شكله احفر للارض وحط ال redstone، مده بهاي الطريقة، مد ال redstone بهاي الطريقة ودخله منا وهيك. انتظروا شباب، هيك، إيه هيك، او لا، انتظروا شباب، خرب الموضوع. تحطه هيك وهيك، اسف اعتذر، تحطه هيك وهيك، يصير هيك بهاي الطريقة، وتصعد ال redstone تمد للأخير للفوق، اي هيك. بعدين تتأكد من انه يشتغل، تضغط على ال redstone تشيله، بعدين تسد الأرض علشان ما يبين التخابيط، وهذا تسده هيك بهاي الطريقة، يعني تحبسه أحسن، عم بيبان الشكل أحلى والمظهر يصير أحلى وما يخرب المظهر. طبعا البيت إذا كان عندك بيت لا تخرب مظهره، ليه تحط فوق هذني علشان ما يبان الشكل المكركب، تشيله. إيه وهيك نكون خلصنا الشرح. شوفوا بس خلينا من هذا للفوق علشان يبان شكله أحلى، يعني هذا المظهر. يعني هسه احنا باعوا يا شباب كملنا. شوفوا ببغاه تدوس هذا، تدوس هيجي تصعد. ها زيد اقول لكم شغله، شيلوا هذا وشيلوا هذا، شيلوا هذني، شيل هذني حطيتهن لكم بالبداية، تشيلوهن، هذني حطيتهم اول شي تشيلهن على مود ما يبان، يعني ما يبان انه هذا المن حاط الدرج بالاصل، يعني لازم تشيله. شوفوا شباب سوي لكم الدرج المتحرك، يلا شوفوا اشتعل الدرج، اصعد صعد صعد صعد، وهيك نكون خلصنا نهاية المقطع. لا تنسوا ال like، subscribe و share و comment يا شباب، وتشتركوا بقناتي وقناة اخوي، بقناة زومستان، اي زومستان، وقناة حسين جيمز، ورابط ماينكرافت 1.0.3.0 بالوصف، وراح انزل تحديثات على ماينكرافت بالايام الجاية. و bye، راح اسوي شروحات عن ماينكرافت، و bye.